نحمدك يا رب أن وفقتنا للإسلام، ونحمدك يا رب أن جمعتنا على الإسلام، ونحمدك يا رب أن جعلتنا من أهل أرض الإسلام. والصلاة والسلام على أفضل من خلق الله وأفضل من مشى على الأرض، سيد ولد آدم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا رب عفوك لا تأخذ بزلتنا، واغفر أيا رب ذنبا قد جنيناه، ندعوك في البحر أن تنجي سفينتنا، فإن رجعنا إلى الشاطئ عصيناه، ونركب الجو في أمن وفي دعة، فما سقطنا لأن الحافظ الله. حي الله هذه الوجوه التي اجتمعت في الله وفي ذات الله، تطلب ما عند الله وتطلب رضوان الله، فأسأل الله عز وجل ألا يفرق هذا الجمع إلا وقد قال لنا قوموا مغفورا لكم. نرحب بشيخنا وأستاذنا وأخونا فضيلة الشيخ محمد ابن سعد بقنة الشهراني، الداعية بوزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد، جار لنا وأخ لنا، فهو من أرض منطقة عسير ومن أرض الخميس، لبى الدعوة وحضر في هذه الخيمة ليتحفنا وليسمعنا. لا أريد أن آخذ أكثر مما أخذت، فشيخنا سيشنف أسماعنا بمحاضرة بعنوان الله نور السماوات والأرض، فليتفضل شيخنا مأجورا لا مأمورا، وعلى بركات الله فليبدأ. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين، اللهم اجعلنا من عبادك المتقين، اللهم اجعلنا بك عالمين ولأوامرك عاملين ولدينك ناشرين ولك مخلصين يا ذا الجلال والإكرام. مرحبا بكم أيها الإخوة في هذه اللحظات وفي هذه الدقائق المعدودات التي نتحدث فيها عن حبيب قلوبنا وعن قرة عيوننا، عن ربنا، عن مولانا، عن إلهنا، عن الله جل في علاه. أحلى الحديث عن الله، وأجمل الكلام عن الله، وأفضل المجالس التي يذكر فيها الله. فيا الله يا الله يا الله، نسألك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا هو، الواحد الأحد،
الفرد الصمد الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، نسألك بأنك أنت الله يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا ربنا ويا مولانا ويا خالقنا ويا رازقنا، أن تحشرنا جميعا في زمرة محمد. صلوا على محمد. اللهم ارض عنا واقبلنا، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اجعلنا بك عالمين يا ذا الجلال والإكرام. العبد لا يزال في حاجة تامة إلى الله على كل أحواله وبكل أحواله، مفتقر إلى الله، نص على ذلك ربنا في كتابه فقال جل وعلا: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. يا أيها الناس، كل الناس، أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. ولما سقى موسى للفتاتين عليه السلام استظل تحت ظل شجرة ثم قال: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يقول ابن القيم رحمه الله: والافتقار إلى الله أن تكون في كل ذرة من ذراتك الظاهرة والباطنة في حاجة وفاقة دائمة لله جل وعلا، فلا يكون في هذا القلب إلا الله، ولا يتحقق ذلك يا إخواني في الله إلا عن طريقين: علم العبد بنفسه وعلم العبد بربه. أن تعلم نفسك ومن أنت ومما أنت وكيف جئت وأين ستكون وما هي وظيفتك في هذه الدنيا، وأن تعلم من هو ربك، من هو إلهك، لمن تسجد، لمن تركع، أن تعلم على من أنت توكل وبمن أنت تستعين. الله جل في علاه يقول الله جل وعلا: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. في المتفق على صحته من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. من أحصاها، من علمها، حفظها، عمل بمقتضاها، دعا إليها. فاللهم يا رب يا ذا الجلال والإكرام علمنا إياها. قولوا آمين. اللهم علمنا إياها ونورنا بنورك يا رب العالمين. إن الذين لا يتلذذون بالطاعات وهم يطيعون، لذلك أسباب كثيرة، ومن أسبابها وأعظمها أنهم قليل المعرفة بربهم، قليل المعرفة بربهم، بإلههم، بحبيبهم جل جلاله. لو سألت أحدهم وهو محب لله، لو سألته من الله، ما معنى الصمد، ما معنى الخافض الرافع، القابض الباسط، الأول الآخر، المقدم المؤخر، لا يجيب. كيف يتلذذ حينما يقول يا رب؟ كيف يتلذذ حينما يقول يا رب، حينما يقول يا الله؟
جل في علاه، لا يعلم ما الفرق بين الرحمن والرحيم، ولا يعلم ما الفرق بين العالم والعليم والعلام، ولا يعلم ما الفرق بين الغافر والغفور والغفار، ولا يعلم ما الفرق بين العليم والخبير وبين الحليم والستير، لا يعلم الفرق ولا يعلم معنى هذه، بل لا يعلم معاني هذه ومعاني هذه ومعاني هذه. إذن كيف يتلذذ؟ إنها دعوة، إنها دعوة يا أحبتي، دعوة من محب لنفسي ولإخواني أن نتفقه في أسماء الله وصفاته. اليوم معنى اسم واحد من أسماء الله، اسم واحد، ثم نعلق عليه باسم آخر كما أراد الله. تعرفون ما معنى؟ معنى اسم الله. الله 2724 مرة تكرر في القرآن، 2724 مرة تكرر في القرآن. تعلمون لماذا؟ هل تعلم له سمية؟ لا أحد يتسمى بالله إلا الله أبدا. جمهور أهل العلم، أكثر أهل العلم وجمهور أهل العلم رجحوا أن الاسم الأعظم الذي إذا دعي به الله أجاب الله، واستدلوا بأدلة. أولا في الحديث الصحيح عند الترمذي بسند صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا هو، الواحد الأحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لقد سأل باسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب. وفي الحديث الآخر عند الحاكم في مستدركه بسند صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول: اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الذي لا إله إلا هو، الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لقد سأل باسم الله الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعا به أجاب. قال العلماء: والاسم الذي تكرر هنا وهنا الله. ثانيا قال الله في القرآن: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. قالوا فخص هذين الاسمين لعظمتهما وقدم الأول على الثاني، الله على الرحمن. ثالثا كل أسماء الله صفات ونعوت لهذا الاسم، ولا يكون هذا الاسم صفة ونعت لاسم غيره. فأنت تقول الله من صفاته الرحمن، الله من صفاته الرحيم، الله من صفاته العليم، الله من صفاته الغفور، ولا تقول الغفور من صفاته الله، لا تقولها. الغفور من صفاته، الحليم من صفاته الله، لا تقولها. حينما تعرف الله لأنبيائه عرفهم بنفسه بهذا الاسم، وحينما عرفنا الله به عرفنا إياه بهذا الاسم. أجيبوا معي حينما ذهب موسى إلى الشجرة كما في سورة طه وناداه ربه قال: يا موسى إنني أنا الله. الله يا موسى إنني أنا الله. يا الله اغفر لنا كلنا وارحمنا يا ربنا.
وحينما عرفنا الله بنفسه في القرآن في أعظم آية من القرآن، آية الكرسي، قال الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اقرأ آية الكرسي، كل آية الكرسي صفات وأوصاف ونعوت لهذا الاسم الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه، كرسي من؟ الله. من الذي لا يؤوده حفظهما؟ الله. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحانه وتعالى. هذا ربكم. ثم عرفنا الله جل وعلا بنفسه بهذا الاسم في الآية 35 من سورة النور، قال الله نور السماوات والأرض. انتهى. الله. هل تريد أن تعرف من هو الله؟ الله نور السماوات والأرض. هل تريد أن تعرف من هو الله؟ الله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد، وكل العباد يصمدون له، هو نور السماوات والأرض جل وعلا. على الصحيح عند المحققين من أهل العلم أن اسم النور من أسماء الله جل وعلا، وهو اختيار جماهير أهل العلم. قال السعدي رحمه الله، قال من أسمائه النور، فهو الذي استنارت به العوالم كلها، فبنور وجهه أشرقت الظلمات، واستنار به العرش والكرسي والسبع الطباق وجميع الأكوان. الله نور السماوات والأرض. وقوله جل وعلا نور السماوات والأرض عند أهل السنة والجماعة أنه نور حقيقي لا يماثله نور، فليس نوره كنور أي شيء، كما قال جل وعلا ليس كمثله شيء، فهو نور في ذاته، وحجابه النور، وصفاته نور، وكل أسمائه وصفاته نور من نوره جل وعلا متعلقة بذاته. الله نور السماوات والأرض. ثم يضرب لنا المثال لتتقرب لنا الصورة ونفهم نور ربنا جل جلاله وتقدست أسماؤه، فقال مثل نوره كمشكاة، مثل نور الله. وسنعلم بعد قليل أقسام نور الله جل وعلا. مثل نوره كمشكاة، فتيلة كمشكاة، وقيل الكوة التي يوضع فيها المصباح في الجدار، كمشكاة فيها مصباح، والمصباح القنديل. ما شكل هذا القنديل؟ اسمع الآن. فيها مصباح، المصباح مكون من زجاجة صافية نقية واضحة. المصباح من زجاجة، الزجاجة من صفائها ونقاوتها وجمالها كأنها كوكب دري. والعرب يقولون عن الكواكب التي في السماء إذا كانوا لا يعرفون ما اسمها ومن أين أتت، ولكنها كواكب شديدة اللمعان، يقولون كواكب دراري، كوكب دري يلمع. هذا المصباح يوقد من شجرة،
لأن المصابيح فيها زيت. زيت هذا المصباح أصله من شجرة مباركة هي شجرة الزيتون، ولكن هذه الشجرة لها صفة لا شرقية ولا غربية، فهي ليست في شرق الأرض ولا في غرب الأرض، بحيث أن الشمس أو النور تشرق عليها ساعات وساعات، لا، إنما هي شجرة منتصفة كأنها في صحراء منتصفة في الأرض، تشرق عليها الشمس دائما، مما يجعل زيتها يضيء وإن لم تمسسه نار، من صفائه وروعته وجماله وحلاوته ونقاوته، كأنه سيضيء لوحده، يكاد زيتها يضيء، لأنه من شجرة مباركة وتتغذى بالشمس دائما، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور. ما هو هذا النور؟ قيل نور على نور راجع إلى المؤمن وإلى قلبه، وقيل أنه راجع إلى الله جل وعلا، وجمهور أهل التفسير أن المراد نور على نور، نور هداية المؤمن في قلبه وفطرته السليمة على نور الإيمان وقراءة القرآن، اجتمعا مع بعضهما فأصبح نور على نور، مثل الزيت الصافي الذي بالقليل والنار، فالنار تضيء نور، والزيت هذا يكاد أن يضيء وإن لم تمسسه نور، فاجتمعا فكان نور على نور. فمثل ذلك الإيمان في قلب المؤمن والهداية التي يعطيها الله لهذا المؤمن، نور على نور. ثم قال الله: يهدي الله لنوره من يشاء. اللهم اهدنا لنورك يا رب، اللهم اهدنا لنورك يا رب. يهدي الله لنوره من يشاء سبحانه وتعالى. نور الله ثلاثة أقسام: نور ليس بمخلوق وصفة من صفاته ثابتة له متعلقة بذاته، كما قال عليه الصلاة والسلام عند البخاري ومسلم من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، أنت نور السماوات والأرض. وكما قال عليه الصلاة والسلام في صحيح مسلم من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه: حجابه النور، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه جل جلاله. وقال بعض الأهل العلم ويدخل فيها قول الله جل وعلا في سورة الزمر: وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب. ومن ذلك ما جاء في صحيح مسلم من حديث أبي ذر رضي الله عنه حينما سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسئل الرسول صلى الله عليه وسلم: هل رأيت ربك؟ فقال عليه الصلاة والسلام: نور أنا أراه، نور أنا أراه. القسم الثاني نور مخلوق، نور مخلوق وهو نوعان: نور حسي نراه ونشاهده، فكل نور في السماوات والأرض من نور الله جل وعلا، كل نور في السماوات والأرض في الأكوان في كل الكون من نور الله جل في علاه. القسم أو النوع الثاني
نور معنوي، وهو أنواع أعظمه وأجمله وأرفعه نور الهداية. نور الهداية من الله سبحانه وتعالى، أن يهديك الله، فالهداية نور من الله جل وعلا. ومن ذلك قول الله في سورة الأنعام في الآية 22 بعد 100: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. نور الهداية، أن يهديك الله سبحانه وتعالى، وأعظم نعمة يعطاها الإنسان أن يهديه ربه، فاللهم اهدنا يا ذا الجلال والإكرام. في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله عز وجل: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. وهذا النور، نور الهداية، يشمل كل أنواع النور، لأنه يدخل فيها ويدخل تحتها. ومن هداه الله سبحانه وتعالى فقد أعطاه أتم النعمة جل جلاله وتقدست أسماؤه. حينها كما يقول ابن القيم رحمه الله: تنكشف له الحقائق ويفرق بين الحق والباطل، تذوب عنده الشهوات وتتطاير عنده الشبهات. وقال آخر: الذين يهديهم الله جل وعلا تتستر المعاصي عنهم حياء منهم، فهم مهتدين، هادين مهتدين. ولذلك فرض الله علينا يوميا أن ندعو بهذا الدعاء: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. ومن نور الله جل وعلا نور العلم. العلم بماذا؟ العلم به، فهو نور، والعلم به نور، ومن رزق هذا النور سعد في الدنيا والآخرة. لما جاء الشافعي للإمام مالك وكان يقرأ الموطأ من حفظه، نظر الإمام مالك للشافعي فقال له: يا غلام، إني أرى أن الله قد قذف في قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية. العلم نور، العلم بالله نور، العلم بالقرآن نور كما سوف يأتي معنا، العلم بالسنة نور. ولذلك لا تستغرب أن الله جل وعلا استشهد بالعلماء على أتم النور، وما أتم النور إلا التوحيد. في سورة آل عمران في الآية 18 قال الله جل وعلا: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة من وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو جل وعلا. ورفعهم الله جل وعلا بالنور الذي يحملونه، فقال في سورة المجادلة: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ولذلك لا يحقق الخشية إلا صنف واحد من الناس. قد يحقق بعض الناس الخوف من الله، ولكن أن يحقق الخشية من الله لا يحقق الخشية من الله إلا العلماء. فإن الخشية خوف مقرون بعلم، والخوف خوف وهروب بلا علم. ولذلك قال الله جل وعلا في سورة فاطر في الآية 28: إنما يخشى الله من عباده من؟ العلماء. ليه؟ لأن العلم نور، يعرفون من يعبدون ويعرفون ويقدرون ويجلون الذي يعبدون جل جلاله وتقدست أسماؤه.
ولذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام عند البخاري من حديث أنس وعند مسلم من حديث أم سلمة: والله إني لأتقاكم لله وأشدكم له خشية. وقال عليه الصلاة والسلام عند البخاري ومسلم من حديث عائشة رضي الله عنها: والله إني لأعلمكم بالله وأشدكم له خشية جل جلاله. فالخشية هذه نور من الله لا تأتي إلا من نور، وهو نور العلم بالله سبحانه وتعالى، نور العلم بالله جل وعلا. ومن نور الله سبحانه وتعالى ومن نور الله جل وعلا نور القرآن ونور الشريعة ونور الاتباع لمحمد صلى الله عليه وسلم. تريد النور؟ أتريد نور من الله؟ كيف أريد نور من الله؟ نور في كلامك، نور في سمعك، نور في بصرك، نور في مدخلك، نور في مخرجك، عليك باتباع محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس اسمعوا، يا أحبائي خذوا، يا من أسأل الله أن أحشر أنا وأنتم في زمرة محمد عليه الصلاة والسلام. أترون هذا الزمن زمن اختلفت فيه الأمور، فأصبحنا نسمع ما لم نكن نسمع، ونرى ما لم نكن نرى. يا من أراد النجاة فاسمع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي. هذا النور عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وفي رواية صحيحة: وكل ضلالة في النار. رسولكم نور، حبيبكم نور، صلوا عليه. قال الله جل وعلا عنه في سورة المائدة: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون في الكتاب ويعفو عن كثير، قد جاءكم من الله نور. راجعة إلى رسول الله، نور وكتاب مبين. من أراد النجاة فما له غير اتباع المصطفى فيما أتى، ذاك السبيل المستقيم وغيره سبل الغواية والضلالة والردى. شرع محمد عليه الصلاة والسلام نور. ألم تسمع قول الله جل وعلا: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم؟ ألم تسمع قول الله في التغابن: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، إنه شرعه عليه الصلاة والسلام. هذا القرآن نور، تمسك به. لقد تركت فيكم ما إن تمسكتم به، تمسكت بالقرآن، والله ما اتبعت هوى، والله ما اتبعت هوى ولا شهوة، إنما تمسكت بالقرآن فزدت نور على نور وكنت نور على نور. قال الله جل وعلا: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. ما هو؟ القرآن. واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال الله جل وعلا عن القرآن وأنه نور في سورة النساء: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. نور
القرآن أعلاه مثمر أسفله مغدق، له حلاوة وعليه طلاوة، وأقسم بالله أنه يعلو ولا يعلى عليه. من تمسك به أتاه النور، نور في القلب، فيكون قلبه مطمئن. أتعلمون ما القلب المطمئن؟ الذي يتمسك بالقرآن يصبح قلبه أبيض، قلب مطمئن، قلب سليم، قلب وجل، قلب مخبت، قلب خاشع، قلب مخموم، قلب مربوط بالله جل وعلا. قال الله: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. تعرف ما معنى القلب المطمئن؟ الواثق بالله، الواثق بالله، هذا هو النور. الواثق بالله جل في علاه نور، يسقط منها المشك، فتقول لابنة فرعون بسم الله، فتقول أبي، فتقول ربي ورب أبيك الله. يحضر القدر، يغلى الزيت، أبناؤها يتساقطون واحد تلو الآخر وهي واثقة بالله. ليه؟ إنه النور الذي في القلب. والله ما صبر بلال، والله ما صبرت أم ياسر، والله ما صبر صهيب، والله ما بلغكم هذا النور إلا حينما اطمأنت قلوبهم بالنور. جعلني الله وإياكم من أهل النور. أهل الإيمان نور في كلامهم، لا ينطقون إلا عن الله، ولا يتكلمون إلا عن الله، ولا يذكرون إلا الله. وإذا اتلهمت الأمور عليهم تعرفون ماذا يقولون؟ حسبنا الله، حسبنا الله. أحد السلف وقف يدعو فلم يعلم ماذا يقول. تعرفون في الأخير ماذا قال؟ قال: اللهم لا تعذب عينا طالما بكت من خشيتك، ولا تعذب لسانا لا يتكلم إلا عنك، ولا تعذب جسدا طالما وقف بين يديك. اللهم آمين يا رب العالمين. فلا ينطق إلا بالحكمة وبما يرضي الله. نور لا تجده لا سبابا ولا شتاما ولا قذافا، لا تجده كذابا ولا مرائيا. نور. وبصره نور، يعطيه الله جل وعلا في بصره نور، وهو قسمان: فلا يرى إلا ما يحب الله، ولا ينظر إلى معاصي الله. اللهم ارزقنا غض البصر يا رب العالمين. قولوا آمين. ونعوذ بك يا رب من خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا ذا الجلال والإكرام. والقسم الثاني في النور الذي في البصر يعطيه الفراسة، يعطيه الفراسة، فيستدل بالأمور الظاهرة على الأمور الخفية بنور الله جل وعلا. ودليل الفراسة قوله عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح عند الطبراني في الأوسط وإسناده حسن، حسنه الهيثمي والألباني، أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إن لله عبادا يعرفون الناس بالتوسم. إن لله عبادا يعرفون الناس بالتوسم. وأما حديث اتقوا فراسة المؤمن فهو حديث ضعيف جدا كما قال أهل العلم. المهم أنه نور يعطيه الله في عينه وفي أذنه، فلا يسمع إلا ما يرضي الله، وفي مدخله ومخرجه وحركاته كلها بما يرضي الله جل في علاه. إنه نور الله سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، ختاما أقول: الله نور السماوات والأرض، يهدي لنوره من يشاء،
فاعمل لأن تكون ممن شاء. كيف؟ أولا الدعاء، ادعوا الله أن يهديك، فقد قال: سأسألكم سؤال، ربكم حبيبكم مولاكم يخلف الميعاد؟ لا والله، لا والله، وقد وعد، فقال: استهدوني أهدكم. ادعوا الله جل وعلا أن يهديك وأن يرزقك النور وأن يجعل عملك في نور، فإنك كل يوم تخرج إلى المسجد تقول: اللهم اجعل لي من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي، واجعل لي نورا، وفي قلبي نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، اللهم اجعل لي نورا. نور، فادعوا الله باسمه النور، كما قال عليه الصلاة والسلام: أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات. فاسأله جل وعلا بنور وجهه أن ينور بصيرتك. هذا الرقم الأول، الوصفة الأولى: ادعوا الله أن يرزقك النور. ثانيا: إن كان القرآن نور فاقرأ القرآن يأتيك النور. ألا ترى أننا إذا أخذنا مسمارا فحككناه بمغناطيس اكتسب المسمار المغنطة من المغناطيس؟ ليه؟ لأن المغناطيس رتب ذرات المسمار فاكتسب المسمار هذه المغنطة. أنت أيضا حك قلبك بالقرآن فيرتب ذراته فيكتسب النور من النور. اقرأ القرآن، اختم القرآن، احفظ القرآن، فقد قال الله: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولا تنتظر إلى أن يأتي رمضان فربما لا تعيش لرمضان. اقرأ القرآن، عود نفسك على القرآن، فإن العجيب في القرآن أن من قرأ القرآن يهديه الله. أين هذا في القرآن؟ ألا نسمع قول الله في سورة الجن: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا. كملوا. ما العجيب؟ الآية التي بعدها: يهدي إلى الرشد. اقرأ القرآن. الثالثة: أكثر من ذكر ربك، أكثر من الاستغفار ومن التسبيح، فإن المستغفرين يغسلون قلوبهم عن ذنوبهم، والمسبحين يطيبون قلوبهم. وقد جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الشيطان: وعزتك يا رب لا أبرح أغوي عبادك ما دامت أرواحهم فيهم. قال الله: وعزتي لأغفرن لهم ما استغفروني. اللهم اغفر لنا أجمعين. قولوا آمين. الأخيرة عليك بغض البصر. اللهم ارزقنا غض البصر. وما شأن غض البصر يا إخوة؟ عندنا بصر وبصيرة، والبصيرة نور من الله. البصر محله العين، والبصيرة محلها القلب. أطفئ بصرك عن الحرام ينير الله لك بصيرتك. أطلق بصرك في الحرام تظلم بصيرتك. ولا تستوي الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور. أسأل الله جل وعلا أن يبصرنا الحق وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. وصلوا وسلموا على حبيبكم عليه الصلاة والسلام. أسأل الله أن يرحمنا وأن يغفر لنا وأن يتوب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
أبها السياحية أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية خيمة أبها السياحية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية